السلام عليكم احبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد او vlog جديد، نتمنى يعجبكم. المهم لقيتوني خارجه، ها انتم راني لبست حوايجي واخا باقي ما كملتش، باقي ما سديتش الجاكيت ديالي. المهم البنات، اليوم غادي نخرج، غادي ندير واحد الدويره شويه، بغيت نديكم معايا تشوفوا الاجواء اللي عندنا، فخليكم معايا في هذا الفيديو وما تمشيوش. المهم البنات، كيف كتشوفوا انا عاد خرجت من الدار، هذا هو الجو اللي عندنا. ها انتم الثلج ولا كيدوب. الجو عندنا شحال نقول لكم غزال بزاف بزاف. راجلي ووليداتي راه سبقوني حيت بقيت كنجمع الدار شوية وكان راكم عارفين، قلت لهم غير سبقوني باش تخلوني على راحتي وعاد انا غادي نجي نتبعكم. المهم انا غادي نمشي وها انتم معايا في هذا ال vlog ديال اليوم. شوفوا الثلوجات. ودابا غادي ندير لكم جولة في Normal، ال boutique اللي غزال بزاف بزاف وفيه بزاف ديال الاشياء. المهم انا غادي نتسنى مع الناس حيت ما يمكنش ندخلوا، كاين واحد العدد محدد اللي خصو يدخل البوتيك وغندير لكم فيه جولة، فخليكم معايا. كيف كتعرفوا Normal عندهم داكشي زوين و les prix يعني اثمنه مناسبة جدا. هنايا عندنا les crèmes ديال اليدين ب 25 كرونه، عندنا هادو اللي كبارين ب 32 كرونه. المهم هادشي كامل زوين بزاف بزاف بزاف. غير بغيت ن partager معكم هاد ال body butter، هادو ديال ال body زوينين بزاف. انا راه خديت 4 هنايا، كل حاجة صراحة بوحدها. كاين ديال المانغو، ديال ال coco، وديال ال fraise، وديال ال vanille، زوينين بزاف بزاف البنات. الثمن ديالهم مناسب جدا. المهم شوفوا هادو البنات ديال تماصي بهم الوجه ديالك، غزالين حتى هادو. شوفي الثمن ديالو ب 38 كرونه، زوينة هادي. المهم هنايا كاينين هاد les masques حتى هما زويونين. هنايا البنات كيف كتشوفوا انواع واشكال ديال الصباغه ديال الشعر، كاينين بزاف ديال les marques واثمنه جد مناسبة. هادو L'Oréal دايرين لهم 124 كرونه، كاين اللي 119. بالنسبة للبنات les masques، انا كنت خديت هذا ديال الرمان ديال Garnier، كيحمق غزال زوين بزاف بزاف، عجبني بزاف. الثمن ديالو 25 كرونه. الصراحة عندهم les masques انواع واشكال سنين. شوف هذه زوينة. وعاد هادو les crèmes كاين بزاف ديال الصراحة les choix عندهم، واثمنه كي قلت لكم زوينين بزاف. بغيت ناخذ ماما، بغيت ناخذ هنايا واحد السيروم كنت جربته زوين ديال الحلزون، هو هذا. عندهم les sérums بزاف، كاين هذا ديال الحلزون. ممكن vitamine C، vitamine A، كاين ال vitamine A، وكاين les sérums بزاف بزاف وزوينين les sérums ديالهم ورخاصين ماشي غاليين بزاف. شوفوا هاد les crèmes ديال اليدين فنين حتى هما ديال ال aloe vera، دايرين ب21. حتى هاد الكريم ديال اليدين زويون بزاف، كنت déjà عندي Neutrogena. هزي داكشي ماما اللي طيح خوك، هزيهم. وهنا هاد الرويحات حتى هما رخاصين. جيبي جيبي trottinette ديالك. هادو كاملين les déodorants اللي عندهم حتى هما رخاصين. هاد عندهم حتى الرويحات. انا صراحة عمرني ما خديت من عندهم شي ريحه، يعني ما عمري ما استعملت شي ريحه من عندهم. وكاين حتى الروايح ديال الرجال. المهم هنايا البنات عندنا ماكياج، كاين les palettes، كاين les fonds de teint، les fards à joues، هادشي كله رخيص. راه ارخص محل عندنا هنايا في النرويج هو Normal، اللي بغى زعما. وعاد خلاص كاينين الصبايغ، عندهم انواع واشكال ديال الصبايغ. وهنا عندهم حتى الماكياج ديال Max Factor، رخيص ماشي غالي بزاف par rapport les boutiques وحدين اخرين راه كيكونوا غاليين. عندهم L'Oréal و Maybelline، هادو هما الماكياج اللي عندهم. المهم هنايا L'Oréal، بغيت غير ن partager معكم واحد ال concealer. هذا البنات خطير زوين بزاف، راه دايرين ليه 129 كرونه. concealer واعر. وخلاص عندهم حتى Maybelline، حتى هاد les gloss البنات خطيرين كيبقاو في الفم، راه عندي منهم غزالين، surtout هاد la couleur هذا نمره 10 كيجي naturel، كيجي غزال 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 بزاف بزاف. حتى هاد Fit Me concealer غزال حتى هو زوين، مجرباه، هادشي اللي مجربه من عندهم Maybelline. البنات، كيف كتشوفوا معايا، من بعد ما رجعت للدار وتعشينا وكل شيء، المهم نعس الدراري، فقلت نوريكم الاشياء اللي خديت من داك البوتيك اللي عندنا رخيص. صراحة عنده اشياء زوينة ورخيصه. فاللي بغيت ن partager معكم، خديت هاد les crèmes اللي كيداروا اللحم، صراحة زوينين بزاف. خديت ديال ال coco وديال ال fraise، خديت ربعه. الصراحة كل نوع بوحدو، عجبوني الصراحة الريحة ديالهم. وخديت ديال ال vanille وخديت ديال المانغو. عرفتوا ريحتهم خطيره، راه ما نقول لكمش الريحة اللي فيهم، راه حتى les couleurs. هذا المانغو يعني فيه la couleur ديالو في الصفر، بحال دابا ال fraise في ال rose. اش غنقول لكم، كلهم زوينين، الريحة ديالهم خطيره. كنصح البنات اللي كاين هنا في النرويج، سيروا خذوهم على حسابي، غزالين بزاف بزاف ورخاصين، غير 22 كرونه، ماشي غاليين. خديت هاد ال roller اللي فاش كديري شي كريم، مثلا crème de nuit ولا هذا، فكتماسي به، غزال بزاف، surtout اللي درتوه في الثلاجة وخليتوه تماسيو به الوجه ديالكم. عرفتوا البنات la qualité ديالها غزاله بزاف بزاف. هادي تستخدم لتحت العينين وحتى للظهر، ها نتوما كيف كتشوفوا هنايا، وحتى للظهر والفخاد، وهذه ديال الوجه. ما نقول لكمش la qualité كي دايرة، كتحمق. البنات سيروا شريوهم، فن فن فن، la qualité ديالها غزاله. راه ب 38 كرونه، راه ب 38 كرونه، زوينة بزاف بزاف، انا عجبتني الصراحة فنه. وخديت كذلك، ما خديتش الصراحة بزاف ديال الحاجات، وخديت هاد les crèmes هادو ديال اليدين ديال ال aloe vera، حتى هما زوينين بزاف بزاف ورخاصين ما غاليينش. خديت هاد السيروم ديال الحلزون البنات، هذا زوين بزاف، كانت وراتو ليا صاحبتي اسماء الله يحفظها. الصراحة عجبني، من بعد فاش درتو عجبني. دير غير شي كدا 70 كرونه واقيلا، الا بقيت عاقلة، ما بقيتش عاقلة بالضبط. خديت هادو ديال الضفار لانه خصني نصاوب ضفاري فما بقاوش عندي وبغيت وخديتهم. وهنايا خديت هكا ال coton. هاد les vitamines خديتهم من Sunn kost، ما خديتهمش من Normal. المهم ال vitamine C و ال oméga 3. المهم هادو غير بغيت ن partager يو معكم، زوين بزاف بزاف. هادشي اللي خديت من Normal، بغيت غير ن partager يو معكم لانهم حقا الاشياء اللي خديت زوينة. هادي حمقاتني، هادي واعرة واعرة واعره. سيروا البنات خذوهم من Normal، راه ما غاليينش وزوينين. وهنايا خديت غير، بغيت غير نشارك معكم حاجة اخرى اللي خديت. خديت هاد السبرديله البنات من ماتش، هانتوما دايرين ليها 50%، زوينه، دايرة 700، هي دايرة 700 كرونه، 699، 700، بقات 350. هانتوما غزاله، le style ديالها كيحمق. ما عرفتش واش كتبان لكم مزيان ولا لا، فنه، تجي مع الجينات، مع اي حاجة، صراحة الواحد يلبسها كتحمق. مش الصراحة حاجات بزاف ولكن غير شوية وصافي. وخديت هذه لولدي، هاد الشوميز حمقاتني، في هاد البوبيون هنايا زويونه. وخديت كذلك هاد الكسيوه لبنتي، كسيوه في مشبكه كتشوفوا وفي le noir، خديتها من Cubus. دابا جاي الصيف، خصنا نبقاو ناخذ الحويجات ديال الصيف. هادشي اللي كاين، هادو هما الاشياء اللي خديت و partagé تهم معكم. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم، ونتمنى هاد la vidéo ينال اعجابكم، وكنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم. واذا شفتوا هاد la vidéo فخليو ليا like. وشي تعليق يكون زوين. كنشكركم بزاف على حسن المتابعة والقاكم فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.